موضوع الساعة هو غياب المعلومة على مستوى الاتحادية الجزائرية لكرة القدم. هناك تعتيم إعلامي كبير وفظيع ولا يجب أن نتغافل عنه ونتحدث بصيغة الاحتمالات وما إلى ذلك. عندما نتحدث على هذا الموضوع على هذا الملف، الموضوع والملف من المفروض أن تكون لدينا بعض المؤشرات، بعض البيانات حتى نتحدث وفق هذه المعطيات. في غياب كل هذه المعلومة الرسمية نحن نتحدث بصيغة ذلك الاحتمال، ولو أن لا أدخل في هذا الجدال العميق. نحن مترشحون لكان 25. اليوم نسمع يمينا وشمالا بأن هذا الكان ممكن أن يكون مؤهل للمونديال 2026. لو كان الأمر كذلك ونخسر تنظيم هذا المونديال ويذهب هذا المونديال إلى ذلك الرجل الذي يعيش وحده في 7 مليارات على الأرض، لو ذهبنا إلى هذا المنطق تأكد بأننا سوف نخسر ورقتين على المرة. نخسر تنظيم كان 25 بعدما كنا في السباق، ونخسر أيضا حظوظ كبيرة في التأهل إلى المونديال لو تم احتضان ذلك المونديال في ذلك البلد. لذلك أنا لا أتحدث وفق هذه المعطيات، أنا أتحدث وفق ما أملته هذه البيانات. بيان الكاف يقول اليوم بأننا ترشحنا لكان 27. هل حسب الأمر في كان 25 حتى نذهب لوضع ملف الترشح ل 27؟ إذا كانت هناك أمور تحت الطاولة فلنعلم بها. ما الذي يمنع هذه الاتحادية أن تعلمنا بما يجري؟ إذا كان أمر احتضان كان 25 قد حسب لصالح المغرب أو لصالح البنين ونيجيريا وما إلى ذلك، فليجب أن نكون أولى من يعلم بهذه المعلومة، باعتبار أننا كنا في السباق. لكن أن نذهب مباشرة ونسلم بأننا الآن ترشحنا لكان 27 بعدما كنا نتحدث على كان 25 في الأسبوع الماضي، هذه من غرائب هذه القارة الإفريقية. من يوم إلى آخر تؤكد بأنها مهزلة القارات بين يعني في العالم. لذلك أنا إلى غاية ما نتحصل على المعلومة الرسمية لا يجب أن نعلق على الاحتمالات. أنا قلت لك مرارا في هذا البلاطو، أنا لا أعلق على ما يجري في السوشيال ميديا، ولا أعلق أيضا على الإشاعات، ولا أعلق أيضا على شبه الخبر. أنا أعلق على الخبر الرسمي فقط، دون ذلك كل التعليقات. عندك قراءة فريد تشوف أنه الاتحاد الإفريقي دار بيان الجزائر ضمن البلدان المترشحة لاستضافة كان 2027، وهي ضمن البلدان أيضا المترشحة ل 2025. هنا تكون عندك قراءة، أليس كذلك؟ قراءتي قلتها لك بين الأسطر يا عماد. لو اتضح بأن كان 25 سوف تذهب إلى المغرب وسوف تحتضن تصفيات كأس العالم هذه الكان، فمن العيب أن نترشح ل 27. من العيب أن نترشح ل 27. لا نترشح ل 27 ما دام أننا خسرنا ملف الترشح ل 25، وخسرنا أيضا معركة تفادي وضع النهائيات الكان كتصفيات للمونديال. أنا لا أستسيغ هذا المنطق. إذا كان ملف الترشح إلى 25 يذهب بصورة عادية إلى المغرب فمبروك على المغرب، لكن أن يذهب إلى المغرب وأن نغير طريقة تصفيات التأهل إلى المونديال ونضعه في نهائيات كأس إفريقيا، فهذا من العار على إفريقيا ومن العيب على الجزائر أن تقبل بهذا المنطق وتترشح ل 27. هذه هي قراءتي. أنا أريد أن أضع أصبعي على 25. لا تذهب بي إلى 27. 27 عماد بدهم كاطرون مازال عندهم الوقت. إيه شوف، أنا في غياب تواجد اسم المغرب في هذه القائمة تحت التأهل. ايه، ووجود الجزائر. كيف تريدني ان اقرا هذا المعطى بهذه السذاجه؟ اما ان الكل يعلم بان 25 فازت بها المغرب وهي تحصيل حاصل ونذهب الان الى 27، لكن انا اقول لك لو فازت المغرب ب 25 أنا متأكد بأنها كواليس، مثل ما كان يقول أمين. أنا ضد ما كان يقول أمين. أنا متأكد بأن المغرب سوف يفوز ب 25 بالكواليس وليس بغير ذلك. يقول ما كاش كواليس في افريقيا وغلط. لا، خليني أقول لك حاجة. عندما قال أمين منذ قليل أن الأمور الكواليس موجودة في كل القارات، هل سمعت يا أمين بأن نهائي الشامبيونز ليج في أوروبا اليوم هو مقرر في بلد معين وفي طيب هل عندما تتأهل الريال وتتأهل السيتي إلى النهائي نغير ملعب احتضان النهائي
الى ملعب السيتي او الرياض. عندك هذا لم يحدث الا في افريقيا في الطبعه الماضيه عندما غيروا الملعب بين الاهلي والوداد. نقول لك انا فريد، حبيت نقول لك باللي المغرب كذلك بلد عنده امكانيات باش ينظم كاس افريقيا. لا احد سوف ينفي هذا المنطق. لا وممكن تروح للبنين والنيجيريا، ما تروح للجزائر المغرب. لذلك انا لست ضد هذه الفكره. البلاد المترشحه هي الجزائر والمغرب والبنين لا يهم من سوف يفوز، وليفوز من يفوز، لكن أن نغير القوانين ونحول نهائيات كأس إفريقيا 25 إلى يعني دورة تأهيلية للمونديال، هنا مربط الفرس. وإعطائها للمغرب هنا فيها هنا مربط الفرس. يعني لا يجب أن نغير، لا يجب أن تسمح الجزائر ومن يدور في فلك الجزائر أن تغير هذه القوانين وفق هذا المنطق، حتى لو فزنا نحن الجزائريين بهذه الدورة. خاصة لو تكون المنافسة مؤهلة إلى المونديال. إلى المونديال، نتحدث عن المونديال، نتحدث عن المونديال. أنا لا يهمني من يفوز. ربما تكمن أهمية 2025 في هذا الطرح. لذلك حتى تلك الإشاعة التي سربت حول إمكانية انسحاب كوت ديفوار من كان 23، حتى هذه لو يعني هي إشاعة، لكن لو تحققت هذه الإشاعة وصارت خبر يقين، أنا ضد أن تأخذ الجزائر هذه الدورة، يعني في حالة ما إذا كانت 25 مؤهلة للمونديال. نتحدث بهذا المنطق. لذلك على الجزائر عليها وهي غائبة على المقرر وتتابع ما يجري داخل قسم التدريس اللي هو المكتب التنفيذي للكاف، وتأخذ الدروس خارج هذا الدرس. عليها أن تدخل أولا وتحضر هذه الدروس. عليها أولا أن تكون قريبة من سلطة القرار اللي هي الكاف. يعني عندما نقتحم المكتب التنفيذي للكاف يا عباد، هذا لا يعني بأننا سوف نكون مؤثرين في القرارات، لكن على الأقل نكون على بينة ما الذي يطبخ داخل هذا المكتب. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.